السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نقدمو ان شاء الله واحد العصير منعش كيجي لذيذ وصحي. هنا عندنا تقريبا شي 6 ديال الدوائر ديال الاناناس، شي 60 غرام ديال الزنجبيل الاخضر، وهنا كاس من ديك الماء ديال الاناناس، وعصير ديال الحامض تقريبا شي 2 ولا 3 على حسب شنو موجود. هنا عندي تقريبا خصني شي طرو ديال الماء يكون كلاصي بارد بزاف، والسكر حسب الذوق. دابا غادي نمشيو ان شاء الله باش نطحنوه ونرجعوه باش نشوفوا القوام ديالو كيجي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله غادي نديرو بيتزا بفواكه البحر. عندنا العجين فيها نص كيلو ديال الطحين، معلقه كبيره ديال الخميره ديال الخبز، وقرصه الملحه، وعندنا نص كاس ديال زيت العود. غادي نشدو هاد النتا، غندخلو هاد الزيت كلها في الطحين، من بعد غنزيدو كاس ديال العنبه حليب، عندنا خماره حتى الاخر يمكن لينا نزيدو شويه د الماء على حسب، حيت كاين بعض الطحين اللي تيشرب، ولكن يمكننا نزيدو الماء اولا الحليب بلا ما تدلكوها. كنجمعوها مزيان، نغطيوها ونرجعوا ان شاء الله بعد قليل، نخليوها تخمر ونرجعوا بعد قليل. دابا من بعد ما خمرات لينا العجينه، قسمتها على 2، طلقتها هكا رقيقه ودهنتها بشويه ديال زيت العود وتكيتها بالفرشاط. غندير دابا لاصوص. انا كندير سوليس، كتعجبني، كتجي حتى فيها واحد اللذه. مطيشه ما يكثرش الواحد باش ما تجيش. دابا هنا عندي بصله شديتها وحمرتها مع شويه الكروفات وشويه ديال الشامبينيون والملحه والبزار وزويته. دابا غادي نحاول ندير هكايا.
كتجي لذيذه هاد البصيله. كنديرو شويه ديال الفرماج باش كيطلق اللذه مع ديك البصيله. غادي نزين بهنا الفلفله قطعتها دوائر، دابا ان شاء الله غادي ندخلوها مباشره الفران مشعول من التحت والفوق بالنسبه للفران ديال الضو، ولا كان الفران ديال الغاز تحمر من التحت وعاد من الفوق. نرجعوا ان شاء الله بعد قليل باش نشوفوا التتمه ديال الوصفه.